كيفكم؟ شو اخباركم؟ جبت لكم بحلقة جديدة، فيديو جديد من برنامجكم المحبوب القيصر السوري عبد الله. اليوم حابب نعمل هذا الفيديو عن السلام بين التركي والسوري، التركي كيف بيسلم والسوري كيف بيسلم. خليكم معنا. Merhaba kardeşim. Nasılsın, iyisin? Nasılsın, ne yapıyorsun? İyi misin? أهلا. انا فرجيناكم كيف بيسلموا الاتراك، ولا رح فرجيكم كيف بيسلموا السوريين. يلا. أهلا، كيفك؟ ايش اخبارك؟ ان شاء الله بخير. يلا جايين، تعال. بخير، بس ما عم نشوفك. لا لا، ليش ما عم نشوفك يا زلمة؟ السلام عليكم. أهلا، كيفك؟ ايش قلت اول شيء؟ ايش قلت؟ السلام عليكم. وعليكم السلام، كيفك عمو؟ ايش اخبارك؟